Hi guys، مساء الخير، ان شاء الله تكونوا ملاح. So رانا خارجين، كما عارفين اليوم الجمعة generally نخرجوا فيها، but the new thing today رانا مخرجين معنا ليلي. Donc دروك راني ندير في my iced coffee باش نخرجها معايا، ودوك نوريكم ليلي كيفاش راهي في الكاجه تاعها. دوك نروحو نشرو لها الماكله، parce que دروك راني نوكلها غير الفرماج وال pâté والحليب، وقلت نزيد نشري لها الماكلة تاع الفوق هكا باش تاكل مليح. Great. Okay، خلينا نزيد شوية les glaçons. Amazing، coffee is ready. راهي في الكاجة بصح راهي راقدة. هاهي ليلوش، هاي دايرة منا تشوف منا. المهم رانا مخرجين نشوف شوية الطبيعه، و en plus نشرو لها الماكله، و بالك من بعد احنا نروحو نتعشاو، بالك نعاود نرجعها للدار ومن بعد باش نروح. المهم يلا let's go. And also قبل ما نخرج، خاصة البنات، حبيت نعاود نذكركم ب la crème هذه تاع Bio Gross. هذه c'est une crème volumineuse، يعني شتي كي تكوني حابة مثلا تسمني في مناطق معينة بلا ما تسمني كامل، donc هاد la crème راح تعاونك باش تحددي هذوك المناطق، سواء كان الخدود ولا اي منطقة اخرى، parce que كاينة وحدة تاع ال corps وحدة تاع ال visage. Donc هذه مخدومة بزيوت طبيعية افريقية يجيبوها من الكوت ديفوار، و plus ال beurre تاع ال karité اللي هي زبدة الشيا. كيما على بالكم اللي زبدة الشيا بزاف مفيدة للبشره. So non seulement راح مثلا اذا حبيتي تكبري الخدود راح تكبر لك الخدود وتزيد ترطب لك مليح la peau تاعك. Donc ما عندك منها تخافي، parce que 100% bio، ما عندها حتى اثار جانبيه. Of course لازمك تداومي عليها، اي حاجة بغيتي تشوفي فيها نتيجة لازمك تداومي عليها. Donc استعمليها surtout في الليل قبل ما ترقدي باش la peau تاعك تشرب مليح هذيك la crème. Donc الصباح غسليها عادي جدا. Donc تاع ال visage دير 280 وتاع ال corps دير 250، بصح عندكم des promotions، ولو كان تشرو زوج عندكم الباطل الثالثة باطل، ولو كان تشرو 4 boîtes عندكم ثلاثة باطل، parce que من داك تحتاجي اكثر من باطه باش تشوفي النتيجة اللي انتي حبتها صح، ولا اذا كنتي انتي وصاحبتك حابين تستعملوها ولا. Donc profitez من هاد la promotion. Donc نخلي لكم le lien لهنايا تاع Bio Gross، même la page باش تدخلوا تشوفوا ال before وال after، les résultats تاع الناس اللي جربوها. And trust me girls، ادخلوا la page وشوفوا. Donc voilà، وخليكم le lien هنايا باش ديروا la commande تاعكم، ويلا دروك نخرجوا. Guys، ليلي مسكينه ما عندهاش الزهر، صبنا حوانت اللي يبيعوا صوالح تاع الحيوانات مغلوقين بلي اليوم الجمعه. Donc راح تكمل تاكل اليوم الفرماج وال pâté حتى غدوه ان شاء الله ونشرو. المهم استغلوا كيفاش راهي دودو خارجه. دودو ما عمري ذاك cute، ما قدرتش. Guys، عبالكم الجزيرة هذه تاع وانا دايما تفكرني بالجزيرة هذيك تاع غون تاع هانتا هانتا اللي تفرجوا هانتا، جزيرة كوجيرا دايرة كيما هكا بالحالة برك مقلوبة، ايه فوتوكوبي بالحالة الأخرى، زعما بحال فيها السكان وكاع من بعيد. عندنا السكان في الصيف ثاني. في la plage. دودو عجبك الحال؟ تعرفوا طلقناها هنايا كدور دارت حالة. ها ها برد بابا، خفتي؟ ايه. شوف.